عمرك سولتي علاش كتنعس بزاف حتى وانت ما درتي والو؟ كتفيق معايا كتقول غير شوية ونرقد، وكتشبك النعاس بحال شي هروب مفاجئ. راه الموضوع ماشي غير تعب، كاين خطر حقيقي ورا هاد النعاس المفرط. أول سبب هو السهر بزاف قدام التليفون. الضو ديال الشاشة كيكذب على دماغك وكيقولو راه مازال نهار. تاني سبب الضغط النفسي. ملي كتكون مهموم، دماغك كيبغي يهرب وكيخليك تنعس بزاف بلا ما تحس. ثالث سبب قلة الحركة. إلا كنتي جالس نهار كامل، الدم ديالك كيتباطأ والنعاس كيولي سيد الموقف. وكاين حتى مشاكل صحية بحال فقر الدم، نقص الفيتامينات أو حتى الاكتئاب الخفي. أحيانا كتضحك وانت من داخل تعبان. المشكل الكبير هو أن النعاس المفرط كيسرق منك الطموح، التركيز وحتى الفرح. إذا إلا حسيتي راسك كتنعس بزاف بلا سبب واضح، ما تهملش راسك، راقب حياتك، صلح نومك، اهتم بصحتك، وحاول تهضر مع شي واحد تثق فيه، حيت النعاس بزاف ماشي دايما راحة، أحيانا هو صرخة ديال النفس اللي بغات تنقذك.